بارق نور أيها المسيح المخلص والمصلوب، وبحر العجائب الذي أظهر عجائب بائرة لم تدرك في وقت صلبه، القوي الذي ألبس السماوات ظلمة في يوم آلامه وكساها مسحا معتوما في موته، مكملا الأقوال النبوية بإرادته، الخالق الذي مد السماء وبسط الأرض على المياه، الإله الذي مد على صليب العار وداس على جلجلة وارتعدت أسس الأرض كالجبار، الوحيد الذي صلب بالجسد ومنحنا الانتصار، ابن الحق الذي بصراخه على الصليب زلزل السماء، وبدمه زكي الناضع على الأرض أرعب أقطار المسكونة، الختن الذي حير وابهت الطبائع حين قام على الصليب وأظهر ذاته إنه هو ابن الله حقا، النور والإشراق العزيز الذي وضع على منارة الصليب، منير الخلائق الحقيقي الذي قام على علو الجلجلة وقدسها وأنزل الشمس المخلوقة إلى درجة الظلام ليحقر الساجدين لها، الشعاع القدوس الذي برمزه أخفى نور القمر لما علق وقت الظهر، وأرسل ضياء إلى درجات الهاوية إلى المحبوسين فيها من أول الدهر، الخالق الذي شهد له العلا والعبق في حين آلامه إنه إله، وبالعجائب التي حدثت أعلن بها إنه خالق لا سواه، إذ في نصف النهار لبست المخلوقات حلة السواد ناحبة وباكية على ربها التي مات مصلوبا، الأرض تزلزلت، السماوات ارتعدت، الهواء والفضاء تغيرا وصار كلون السواد، وانشق حجاب باب الهيكل من ذاته، الصخور تشققت من شدة خوفها، والهاوية انقلعت من أسسها،
القبور تفتحت، الموتى قاما، وكرسي الموت تحطم وانهدم، فأي شكر نقدم لك يا ربنا يسوع المسيح مخلصنا، من أجل الآلام التي احتملتها من أجلنا، فما لنا إلا التقدم إليك والتضرع بين يديك. على هذا عطر البخور ونحن تحت قدميك. اللهم اغسل ونقي أوساخنا بمحبتك، واغفر آثامنا برافتك، وامحو أوزارنا بقداستك. ربنا واملأنا افتخارا بصليبك، وادفع عنا الضربات. اللهم وبقداستك قدسنا، وعلمنا أن نصلي مثلك، لكي من أجل إنعامك هذا نصعد مجدا لك ولأبيك ولروحك القدوس الآن وكل وان وإلى أبد الآبدين. آمين. بارخ